ولك كذلك أن نسأل كيف أعرف؟ ها أنا أبذل وأعطي وأجتهد، لكن كيف أعرف أن الله عز وجل يحبني أو لا؟ هل من دلائل؟ هذا أمر عظيم. محبة الله للعبد الإحاطة بالعلامات والأمارات من الصعوبة بمكان، لكن هناك أمور دلت عليها أدلة الكتاب والسنة. أول دليل على محبة الله للعبد وإرادته الخير به هدايته للدين. فالعبد الذي يهتدي بهداية الله ويلتزم طاعة الله عز وجل كان هذا من أعظم الدلائل على أن الله يحبه وأن الله يريد به خير، لأن الله يعطي الدنيا من أحب وكره، ولكن لا يعطي الدين إلا لمن أحب. ثم إذا أردت أن تعرف مقدار منزلة العبد محبة الله له فانظر مقدار هذا الدين في قوله وعمله واعتقاده. And I thought, subhanAllah, this is so beautiful. So I used to play last Juz all the time, and his recitation of Surah Al-Fajr is so beautiful. So first of all, it became my favorite verse just by the sound of it. He used to say at the end of Surah Al-Fajr, يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. And the way Sheikh Saad Al-Ghamidi recites this, it just is so beautiful. I didn't know what it meant, but it became my favorite verses just by the sound. Then when I began to read and understand what it meant, every time I think about these verses, I just think one thing, that maybe we will hear Allah say this. That Allah will allow some of us to hear these words, and we will hear these words enter. So this verse is very dear to my heart, because this is my hope that we can hear this. فإذا وجدته انصرف بكليته قلبا وقالبا إلى الله جل وعلا فاعلم أن محبة الله له تامة وأن محبة الله له كاملة. إذا وجدته عبدا مليء القلب بالله وحده لا شريك له، لا تسمع منه شكوى يشتكي فيها لغير الله وحده لا شريك له، لا تجده يتذمر ولا يسخط، تجده راضيا عن الله في جميع أحواله، مستمسكا بدين الله عز وجل. وصبت عليه فتن الدنيا لا يمكن أن يفرط بشعره من دين الله عز وجل الذي هداه إليه. لكن تمام النعمة قلنا أساسها الاعتقاد، فتجد كل هذه الأمور تصدر منه، ومع ذلك يحس من توفيق الله له ومعونة الله له وتيسير الله له. ما يفتح باب من ما يقرع بابا من الخير إلا فتحه الله في وجهه، ولا يسلك سبيل من سبل الطاعة والبر إلا وجدته يسلك بعزيمة وقوة وطمأنينة وانشراح صدر، لأن الله يحبه. أحباب الله سبحانه وتعالى دائما أمور الخير له ميسرة مفتوحة مسهلة، لكن إذا أراد أن يتنكب قدمه عن صراط الله عز وجل وجدت الحفظ من الله سبحانه وتعالى، ووجدت الصيانة، ووجدت تدارك الله له بالرحمة، ووجدت العصمة من الله سبحانه وتعالى، فيجعل بينه وبين هذه المعاصي الحواجز، ويجعل بينه وبينها أمدا بعيدا، فيباعد بينه وبين الخطايا، ويباعد بينه وبين أهل الخطايا، ويباعد بينه وبين كل شيء يحبب إلى هذه الخطايا. ومن أتم النعم وأظهر الدلائل على محبة الله للعبد العلم الذي فليس هناك أحب إلى الله بعد أنبيائه من العلماء العاملون الأئمة المهتدون الذين تعلموا هذا العلم فجدوا واجتهدوا في تعليمه، وعملوا بهذا العلم فجدوا واجتهدوا في تطبيقه، واجتهدوا في نفع الناس. تجد من دلائل محبة الله للداعية، دلائل محبة الله للخطيب لإمام المسجد، تجده دائما موفقا في أمر الناس بالخير ونهيهم عن الشر، فلا يرى منكرا إلا نصح فيه، ولا يرى خيرا إلا ثبت عليه. فإذا أردت أن ترى دلائل محبة الله لإمام المسجد وجدت على أتم الكتب في الأمر بطاعة الله والنهي عن معصية الله والتقريب لكل شيء يقرب من الله عز وجل. فدلائل محبة الله كلها تدور حول طاعة الله سبحانه وتعالى والتوفيق لها. العبد الذي يحبه الله لا يسخط الله عليه أبدا. جاء عمر بن الخطاب رضي الله عنه وحاطب بن أبي بلتعة رضي الله عنه وأرضاه لما حصل منها كتب الكتاب لكفار قريش، قال عمر يا رسول الله دعني أضرب عنق هذا المنافق، فقال صلى الله عليه وسلم دعه يا عمر
وما يدريك لعل الله اطلع على أهل بدر فقال عنكم ما شئتم فقد غفرت لكم. فإذا كان العبد في منزلة المحبة من الله سبحانه وتعالى والرضا، هذه غاية الأمنية والغاية والأمنية التي نسأل الله بعزته وجلاله أن يجعلنا من أهلها، أن لا يحول بيننا وبينها، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وأبدا لم تجد عبدا يحب الله ويحبه الله إلا وجدته بأحسن الأحوال في أمور دينه ودنياه وآخره. والله ولو وجدته مرقع الثياب، ولو وجدته حافي القدم، فقد كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يملك الواحد منهم قوت يومه وقلبه معلق بالله جل وعلا، وهم في منازل الرضا التي هي من أعظم المحبة من الله عز وجل للعبد. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. فنسأل الله العظيم أن يجعلنا منهم ونحشرنا في زمرته. ذلك ليس هناك أتم ولا أكمل ولا أعظم من شيء واحد، وهو رضوان الله عن العبد. قال الله تعالى ورضوان من الله أكبر. وفي الحديث الصحيح أن الله تعالى يطلع على أهل الجنة وقد غمروا في نعيمهم وسرورهم وحضورهم إخوانا على سرور متقابلين، فبينما هم في لذة النعيم ونشوة النعيم وغاية النعيم إذا به سبحانه يقول هل ترضون؟ قالوا يا ربنا ما لنا لا نرضى وقد أعطيتنا وأعطيتنا. فيقول الله تعالى ألا أزيدكم؟ أحل عليكم رضائي فلا أسخط عليكم أبدا.